الفيتنام اختبرت مرة أخرى خلال هجوم عيد الفصح لعام 1972، وهو غزو تقليدي واسع النطاق لفيتنام الجنوبية. جيش فيتنام الشمالي والفيت كونغ سرعان ما اجتاحوا المحافظات الشمالية، وبالتنسيق مع القوى الأخرى هجموا من كمبوديا مهددين بقطع البلاد من النصف. واستمر انسحاب القوات الأمريكية، ولكن سلاح الطيران الأمريكي جاء الإنقاذ بعملية الظهير وأوقف الهجوم. ومع ذلك أصبح من الواضح أنه من دون سلاح الطيران الأمريكي فإن فيتنام الجنوبية لا يمكنها البقاء على قيد الحياة. الحرب كانت القضية المركزية للانتخابات عام 1972 الرئاسية. خصم نيكسون جورج ماغيرفيرن أسس حملته الانتخابية على الانسحاب من فيتنام، ومستشار الأمن القومي لنيكسون هنري كيسنجر استمر في المفاوضات السرية مع لي دوغ ثو الفيتنامي الشمالي. وفي أكتوبر من عام 1972 توصلوا إلى اتفاق، ومع ذلك طالب الرئيس الفيتنامي الجنوبي تيو بتغييرات هائلة في اتفاق السلام. وعندما نشرت فيتنام الشمالية تفاصيل الاتفاق، إدارة نيكسون ادعت أن الشماليين يحاولون إحراج الرئيس، ودخلت المفاوضات نفقا مسدودا عندما طالبت هانوي بتغييرات جديدة. ولإظهار دعمه لفيتنام الجنوبية وإجبار هانوي على العودة إلى طاولة المفاوضات، أمر نيكسون بعملية الظهير الثانية، وقد كانت قصف ضخم لهانوي وهاي فونغ في 18 إلى 29 من ديسمبر من عام 1972. الهجوم دمر كثيرا من القدرات الاقتصادية والصناعية المتبقية في شمال فيتنام، وفي نفس الوقت ضغط نيكسون على ثو لقبول شروط الاتفاق، وهدد بإبرام اتفاق سلام ثنائي وقطع المساعدات الأمريكية. في 15 من يناير من عام 1973 أعلن نيكسون تعليق العمل الهجومي ضد فيتنام الشمالية، وتم التوقيع على اتفاقات باريس السلام التي نصت على إنهاء الحرب وإحلال السلام في فيتنام في 27 من يناير من عام 1973، منهية رسميا التدخل الأمريكي المباشر في حرب فيتنام. وأعلن وقف إطلاق النار في جميع أنحاء شمال وجنوب فيتنام، وسمح 200 من ألف من القوات الشيوعية للبقاء في الجنوب. وأطلقت الولايات المتحدة سراح أسرى الحرب. كذلك ضمن اتفاقات سلامة أراضي فيتنام. وعلى غرار مؤتمر جنيف لعام 1954 دعا إلى إجراء انتخابات وطنية في الشمال والجنوب. ونصت اتفاقات باريس السلام على فترة 60 يوما لانسحاب كامل للقوات الأمريكية. هذه المادة كما لاحظ بيتر تشيرش أثبت أنها المادة الوحيدة فقط من اتفاقات باريس التي تم تنفيذها تنفيذا كاملا، وتم سحب جميع أفراد القوات الأمريكية بالكامل بحلول مارس من عام 1973. بموجب اتفاق السلام في باريس بين وزير الخارجية الفيتنامي الشمالي لي دوك تو ووزير الخارجية الأمريكي هنري كيسنجر، والتي وقعها على مضض الرئيس الفيتنامي الجنوبي تيو، انسحبت القوات الأمريكية من فيتنام الجنوبية. وبموجب اتفاق السلام سمح لشمال فيتنام بمواصلة تزويد القوات الشيوعية في الجنوب، ولكن فقط لاستبدال المواد التي تم استهلاكها فقط. ودخلت فيتنام في فترة عرفت بحرب الإعلام، حيث طالب كلا الطرفين من المدنيين بإظهار الأعلام المناسبة في مناطق سيطرتهم. وفي وقت لاحق من ذلك العام حصل على جائزة نوبل للسلام كيسنجر وتو، ولكن المفاوض الفيتنامي رفضها قائلا أن السلام الحقيقي لا يتواجد بعد. في 15 من مارس من عام 1973 أشار نيكسون إلى أن الولايات المتحدة ستتدخل مرة أخرى عسكريا إذا شنت كوريا الشمالية هجوما كاملا. وأعلن وزير الدفاع جيمس شليزنجر خلال جلسة تمت في يونيو من عام 1973 بالتأكيد من جديد على هذا الأمر.
كانت ردة الفعل للجمهور وللكونغرس على بيان نيكسون سلبية جدا، مما دفع مجلس الشيوخ الأمريكي إلى تمرير التعديل على تشريع كيس تشورش لحظر التدخل. الزعماء الشيوعيين كانوا يتوقعون أن تكون شروط وقف إطلاق النار في صالحهم، ولكن بفضل موجات من المساعدات الأمريكية التي تلقتها سايغون قبل بدء سريان وقف إطلاق النار بدأت بدحر الفيت كونغ. الشيوعيون ردوا باستراتيجية جديدة تم التوصل إليها في سلسلة من الاجتماعات في هانوي في مارس من عام 1973 وفقا لمذكرة ترام فان ترا، والذي كان القائد الأعلى لقوات الفيت كونغ والذي شارك في العديد من هذه الاجتماعات، بأنه مع تعليق قصف الولايات المتحدة كان العمل على طريق هو تشي من وغيرها من المنشآت اللوجستية من الممكن أن تستكمل دون عراقيل، وكان سيتم رفع مستوى النقل والإمداد حتى يكون الشمال في وضع يمكنه من شن غزو شامل للجنوب. وكان من المتوقع أن يكون الغزو في موسم الجفاف بين عامي 1975 و 1976. ورأى ترامب فان ترا أن هذا التاريخ سيكون فرصة هانوي الأخيرة للهجوم قبل أن يكتمل تدريب جيش سايغون. الفيت كونغ استأنفوا العمليات الهجومية عندما بدأ موسم الجفاف، وبحلول شهر يناير من العام 1974 استعادوا الأرض التي فقدوها خلال موسم الجفاف. أما داخل فيتنام الجنوبية فكانت الفوضى في تزايد، فبعد رحيل القوات الأمريكية والركود الاقتصادي العالمي الذي جاء في أعقاب حظر النفط العربي في أكتوبر من عام 1973 قد تسبب في أضرار كبيرة على الاقتصاد الفيتنامي الجنوبي، والذي كان يعتمد جزئيا على الدعم الأمريكي. وبعد اشتباكين أسفرا عن 55 قتيلا بين الجنود الفيتناميين الجنوبيين، أعلن الرئيس ثوي في 4 من كانون الثاني أن الحرب قد بدأت، وأن اتفاق السلام في باريس لم يعد سار المفعول، وقد كان هناك أكثر من 25 ألف من الضحايا الفيتناميين الجنوبيين خلال فترة وقف إطلاق النار. إلهام نجاح هجوم موسم الجفاف من عام 1973 إلى عام 1974 القائد تران فان ترا للعودة إلى هانوي في أكتوبر من عام 1974 وطلب هجوما أوسع في موسم الجفاف القادم. وزير الدفاع الفيتنامي الشمالي جاب كان مترددا في الموافقة على خطة ترام فان ترا، فإن هجوم أوسع قد يثير رد فعل الولايات المتحدة وقد يتداخل مع الهجوم الكبير المخطط له لعام 1976. ولكن تران فان ترا ناشد رئيس جياب السكرتير الأول لحزب ليدوان الذي وافق على العملية. كانت خطة ترام فان ترا تدعو إلى شن هجوم محدود من كمبوديا على مقاطعة فوك لونغ، ويهدف الهجوم إلى حل المشكلات اللوجستية المحلية وقياس رد فعل القوات الفيتنامية الجنوبية، وتحديد ما إذا كانت الولايات المتحدة ستعود إلى المعمعة. في بداية عام 1975 كان لدى الفيتناميون الجنوبيون 3 أضعاف ما لأعدائهم من مدفعية وضعف عدد من الدبابات والعربات المدرعة، كما أنه كان لهم 1400 طائرة وتفوق عددي بنسبة 2-1 في القوات القتالية على أعدائهم الشيوعيين. ومع ذلك فإن ارتفاع أسعار النفط يعني أنه لا يمكن استخدام جزء كبير من هذه المركبات. وأيضا بعد خروج الولايات المتحدة عانت فيتنام الجنوبية من نقص في قطاع الغيار وطاقم العمل الأرضي وموظفي الصيانة، مما جعل معظم المعدات المقدمة غير صالحة للعمل. كذلك كانت فيتنام الشمالية منظمة تنظيما جيدا وشديدة العزم والممولة تمويلا جيدا من الكتلة الشيوعية بعد تولي جيرالد فورد منصب رئيس الولايات المتحدة يوم 9 من أغسطس من عام 1974 بعد استقالة الرئيس نيكسون بسبب فضيحة ووترغيت. في هذا الوقت الكونغرس خفض المساعدات المالية لجنوب فيتنام من $1 بليون كل سنة إلى $700 مليون،
انتخابات التجديد النصفي الأمريكية في عام 1974 جلبت كونغرس جديد يهيمن عليه الديمقراطيون الذين زاد تصميمهم على مواجهة الرئيس بشأن الحرب. الكونغرس صوت على الفور على قيود مفروضة على الأنشطة التمويلية والعسكرية على مراحل خلال عام 1975 لتبلغ ذروتها في خفض كلي للتمويل في عام 1976. في 13 من ديسمبر من عام 1974 هاجمت قوات فيتنام الشمالية شارع 14 في مقاطعة فوك لونغ فيوك بنا عاصمة المقاطعة، وسقطت في 16 من يناير عام 1975. فورد ناشد يائسا الكونغرس للحصول على أموال لمساعدة وإعادة تموين الجنوب، ولكن رفض الكونغرس. سقوط فوك بينا وعدم وجود استجابة أمريكية تركت النخبة الفيتنامية الجنوبية محبطين، واستشرف الفساد في البلاد. سرعة هذا النجاح أدت إلى أن يعيد المكتب السياسي تقييم استراتيجيته، وقد تقرر تسليم العمليات في المرتفعات الوسطى إلى الجنرال فان تيان دونغ، وأنه يجب الاستيلاء على بليكو إذا كان ذلك ممكنا. وقبل توجهه إلى الجنوب خاطب دوانغ قائلا: إننا لم نشعر أبدا بظروف عسكرية وسياسية أو ميزة استراتيجية بمثل هذه المثالية التي لدينا الآن. وبخضوع النصف الشمالي من البلاد لسيطرته، أمر المكتب السياسي العام فان تيان دونغ بشن الهجوم الأخير ضد سايغون. خطة عمليات حملة هو تشي مين كانت الاستيلاء على سايغون قبل 1 من مايو، فقد رغبت هانوي في تجنب موسم الرياح القادم ومنع أي إعادة انتشار لقوات جيش فيتنام الجنوبية المدافعة عن العاصمة. القوات الشمالية ارتفعت معنوياتهم بفضل الانتصارات الأخيرة، زحفت مسيطرة على أنهار ترانغ كام رانا ودالات. في 7 من أبريل 3 فرق فيتنامية شمالية هاجمت كسوان لوك التي تبعد 40 ميلا أو 64 كيلومترا شرق سايغون. الفيتناميون الشماليون لاقوا مقاومة شرسة في كسوان لوك من الفرقة 18 من جيش فيتنام الجنوبية، ولمدة أسبوعين دمويين احتدم القتال الضاري، حيث استبسل مدافعون من جيش فيتنام الجنوبية في محاولة لمنع تقدم القوات الفيتنامية الشمالية. بحلول 21 من أبريل أمرت الحامية المنهكة بالانسحاب نحو سايغون، وبالمرارة والدموع استقال الرئيس توي في نفس اليوم، معلنا أن الولايات المتحدة قد خانت فيتنام الجنوبية. وفي هجوم لاذع على الولايات المتحدة، ادعى أن وزير الخارجية الأمريكي هنري كيسنجر قد خدعه وجعله يوقع على اتفاق باريس السلام منذ عامين، واعدا بالمساعدات العسكرية التي لم تتحقق. وغادر متوجها إلى تايوان يوم 25 من أبريل، وترك السيطرة على الحكومة في أيدي الجنرال دوانغ فان مينا. وبحلول نهاية أبريل كان جيش فيتنام الجنوبية قد انهار على جميع الجبهات باستثناء دلتا ميكونغ، وتدفق الآلاف من اللاجئين باتجاه الجنوب قبل الهجمة الشيوعية الرئيسية. وفي 27 من أبريل حاصر 100,000 جندي فيتنامي شمالي سايغون، وكان يدافع عن المدينة حوالي 30,000 جندي من جيش فيتنام الجنوبية. ولتسريع الانهيار وإثارة الذعر قصف جيش فيتنام الشعبي المطار وأجبره على إغلاق. وبإغلاق المخرج الجوي أعداد كبيرة من المدنيين وجدت أنه لا يوجد طريقة للخروج. اندلعت حالات من الفوضى والاضطرابات والفزع، بينما سارع المسؤولون الفيتناميون الجنوبيون والمدنيون هستيريا بمغادرة سايغون. وأعلنت الأحكام العرفية، وبدأت المروحيات الأمريكية في إجلاء الفيتناميين الجنوبيين ورعايا الولايات المتحدة والرعايا الأجانب من مختلف أنحاء المدينة ومن مجمع السفارة الأمريكية. عملية الريح المتكررة قد تأخرت حتى آخر لحظة ممكنة،
وذلك بسبب اعتقاد السفير الأمريكي مارتن غراهام بأنه من الممكن أن الحفاظ على سايغون والتوصل إلى تسوية سياسية. جيمس شليزنجر أعلن في وقت مبكر من صباح يوم 29 من أبريل عام 1975 إجلاء آخر الدبلوماسيين الأمريكيين والعسكريين والموظفين المدنيين بطائرات الهليكوبتر من سايغون. عملية الريح المتكررة يمكن القول بأنها كانت أكبر عملية إجلاء بطائرات الهليكوبتر في التاريخ، حيث بدأت في 29 من أبريل في جو من اليأس وتنافس حشود من الفيتناميين المصابين بالهستيريا للحصول على مقاعد محدودة. ناشد مارتن واشنطن لإرسال 700 مليون دولار في شكل معونات طارئة لدعم النظام ومساعدته على حشد احتياطي الجيش الذي لم يشارك في معارك بعد، ولكن الرأي العام الأمريكي ضاق بهذا النزاع. في الولايات المتحدة كان ينظر إلى فيتنام الجنوبية على أنها مدانة. الرئيس جيرالد فورد قام بخطاب متلفز في 23 من أبريل معلنا وضع حد لحرب فيتنام وجميع المساعدات الأمريكية. استمرت عملية الريح المتكررة على مدار الساعة بينما وصلت الدبابات الفيتنامية الشمالية خرق الدفاعات في ضواحي سايغون. أغنية عيد الميلاد الأبيض تم بثها كإشارة نهائية للانسحاب. في الساعات الأولى من صباح 30 من أبريل كان آخر جنود مشاة البحرية الأمريكية يقضي السفارة على متن مروحية، بينما غمر المدنيون محيط السفارة وتدفقوا إلى أرضها. كثير منهم تم توظيفهم من قبل الأمريكيين وتركوا لمصيرهم. في 30 من أبريل عام 1975 دخلت قوات جيش فيتنام الشمالية سايغون وتغلبت على كل أشكال المقاومة، وسرعان ما سيطرت على المباني والمنشآت الرئيسية واقتحمت دبابة بوابة القصر الرئيسي في الساعة 11:30 صباحا بالتوقيت المحلي، ورفعت فوقه علم الفيت كونغ. خليفة ثوي الرئيس دوونغ فان مينا استسلم وأصدر أمره الأخير لجميع القوات الفيتنامية الجنوبية بإلقاء أسلحتهم. وبهذا القرار الأخير تكون قد انتهت حرب فيتنام التي استمرت ل19 سنة و5 شهور و4 أسابيع ويوما واحدا. لو كنتم تريدون مشاهدة مواضيع عسكرية أخرى اكتبوا لنا في التعليقات، وشكرا لمشاهدتكم.